من انت من شيرتك وانا من شيرتي وخويا من شيرته وجاري من شيرته وولد الحومه من شيرته، باش الناس تتكاتف مع بعضها. حب تونس تحترم حق الحيوانات، على خاطر كل حيوان عنده الحق باش يعيش. انا نحاول ال maximum باش يكون ال respect mutuel بيني وما بين خدامتي، وماذا بيا كان les collègues الكل في تونس يكونوا معناتها محترمين بعضهم باش تكون une bonne atmosphère. انا باش نعمل club نتاع موسيقى في المعهد نتاعنا باش نرفعوا مستوى الثقافة. احنا باش نربيو اجيال مثقفة ومتعلمه وواعيه باش نبنيو تونس جديدة، العائلة التونسية. نحن توانسة قاعدين ننظفوا في بلادنا من الوسخ ومن كل شيء، وتونس الخضراء. انا نسعى باش نخلق organisation ولا association تجمع الشباب من تونس من شمالها الى جنوبها باش نبنيو تونس احسن. صباح نظف الجنينة نسقيها ونلم الكواغط ندور على الجنين الكل باش العباد تقعد على البرودة. أنا من المواقع اللي نسعى باش نخلق فرص متساوية بين الأطفال.